حبيبه، وحده قالت لي بلاتي بلاتي، حبيبه راجلك تزوج. يوم من بعد ها انت اختي، من بعد دابا جاي تقولي لي يلا ها انت دابا مثلا اختي تزوج، شنو بغيتي اختي؟ نقف لك، نزغرت لك، اشنو بغيتي ندير لك؟ ها هذه غير اللي تزوجت به. انت راجلك تزوج وتزوج ومن بعد فين المشكل؟ يلا je suis bien. شوف نقول لكم واحد الحاجة، à part ما كنهضرش على راسي ماشي عليا، mais en général. شوفوا راه انا من طلقت لقيت بزاف ديال، يعني بزاف د المغالطات على المراة اللي كتطلق وعلى الولاد اللي كيكون واحد ال couple طلق. شوفوا راه des fois الطلاق كيكون مزيان للولاد، ماشي ديما ملي كتشوفي شي وحده مطلقه كتقول مساكن ولادها، بالعكس كاينين عائلات الاب والام كتنوض القتيله بيناتهم والولاد كيعيشوا المشاكل كل نهار، كيعيشوا الهم كل نهار، كيعيشوا اكفس ايامات حياتهم. باش تكون في خبارك راه ماشي ديما المراة مطلقه واحد كيقول لك مسكينه طلقات، راه يقدر كانت عايشه حياة خايبة يلاه ربي فكها. واش نتوما كتشوفوا صافي راه طلقات صافي راه، ولا شي واحد كيشوف شي وحده طلقات ايوا راه طلقها، ايوا راه والله لا. واش في خباركم المراة ملي كتطلق، باش نزيد ما كنهضرش حيت كاين شي كنهضر مع الناس الراقيين اللي كيفهموا، كتولي كدوب المسؤولية. حنا العيالات كنتكونسونطراو، حنا ماشي بحال الرجال، العقل ديالنا كدير واحد كتكون صافي عقلها خصها تخدم، تبدل المستوى المعيشي ديالها، كتولي ما كتساليش وكتلقاها كتنجح. واش في خباركم؟ حيت ملي كنشوف شي واحد كيقول لك مساكن دوك الوليدات باهم وامهم مطلقين، علاش مساكن؟ مش انا نقدر نقول مساكن على هادوك، انا مساكن نقدر نقول وليدات مساكن على هادوك اللي عايشين وما متفاهمينش. القتيله كتنوض عندهم، كينوض با يضرب مو تضرب باه، القتيله نايضه، مرة خارج باه جاي داخل سكران، الراجل داخل حيط يضربو حيط يطيحو وطالع في الدروج، هذاك هو اللي تقول عليه مسكين. اما واحد الوليدات عايشين مع امهم ولا عايشين مع باهم في واحد l'environnement مزيان، حيت الولاد شنو كيبغيو؟ انا نقول لكم كيبغيو ال calme، كيبغيو يمشيو للمدرسة يجيو يلقاو ماكلتهم. المتطلبات ديال الطفل شنو هما؟ هادو: تلعبي معاه، تدوشي ليه، تلبسيه، تخرجيه، تقراي معاه، هادشي كيبغيو. وإلا الام قاده. اما المستوى المعيشي راه كاين درار، كاين اسر اللي كيكون الاب ما فحالوش. شنو زعما هذاك مثلا داك الاب، انا ما كنشجعش على الطلاق حتى شي واحد. شوفي اكفس حاجة تقدر توقع للمراة هي الطلاق. المشاكل كيوقعوا، واش فهمتوني؟ انا ما كنشجعش، كون كنشجع الرجال. انا اصلا هاد الهضرة ديالتي ما كضرش الرجال، كضر غير الشمايت، حيت الراجل اللي عارف شنو ليه وشنو عليه غادي يقول هضرتي عندك الحق. كما كاينين ولاد الناس كاينين بنات الناس، كما كاين بنات الناس كاينين ولاد الناس. عرفتي نقول لكم واحد الحاجة، تفرجت في واحد اللقطات ديال واحد ال couple، واحد ال couple وواحد العجوزة اسمحوا لي، شفت واحد العجوزة كيفاش واحد العروسة كيفاش كتعامل مع حماتها. نقول لكم شنو بان لي. اول حاجة الا كان زعما ان هذا البرنامج انا ما عارفاش، متاكدة شي حاجة جاتني مستحيلة انهم يكونوا هذوك الاحداث كيداروا exprès، ما نظنش. فانا اللي شفت كنقول شتي ملي كيكون الجهل ياك مع قلة الاصل مع قلة الترابي. عرفتي شنو هي الشخصية القوية؟ حيت حنا ديما كنفهموا، حيت الوعي ملي كتكون واعي كتعرف شنو هي قوة الشخصية ديالك. عرفتي شنو هي تكون شخصيتك قوية؟ هي تغلب بالحق، تغلب بالحق. je m'en fous ديك السيدة تقدر تكون خايبة، تقدر انا ما نتعامل مزيان ولا ما ندخلش لذاك البرنامج اصلا. ملي حنا غنشوهتنا غتولي بالعلم ما كاين لاش زعما. علاش بقيت كنقول ما عرفتش شي مرات ما نقدرش نقول الهضرة، ولكن ماشي ديما كان وقيلا كيكون الشخص الغلط مع الله سبحانه وتعالى، peut-être فيها حكمه. حيت شي مرات كيكونوا بنات الناس كيلاقيهم الله مع ولاد الحرام، شي مرات ولاد الحرام كيلاقيهم الناس مع ولاد الحلال. وحق الله. زعما ما عرفتش، انا كيجيني داكشي بحال الا لله في خلقه شؤون، الله ربي شنو الحكمة في داكشي. ولكن كنصح البنات اللي المقبلات على الزواج، راه ملي كتحترمي راسك راه ما تاخذوش داكشي، احترمي راسك. تحترمي راسك هي نحترموا الناس اللي كبر منا كما بغاو يكونوا، كنحترموه، كنعطيه صوابو باش ما نبانش minable، حيت ماشي الشخصيه، ماشي هي هذيك، ماشي هي الشخصية قويه. لا، الشخصية القوية تغلبي بالخير. حنا صبرنا سنين ومنين. احترام. واش نقول لكم الخلاصة ديال داك الشيء؟ حنا كنقولوا العداوة ثابته، العداوه، اسمعي مزيان، العداوة ثابتة والصواب واجب. الصواب والترابي ما عندهمش علاقة بالمشاكل ديالنا، واخا كنهضروا على حقنا كنهضروا بكل احترام. حنا كنقول العداوة ثابته، العداوة ثابته، حنا ما غاديش نهضروا فيها. حنا كنقول العداوة ثابتة والصواب يكون. بلاتي نوريك. خصك محامي وغتمشي للمحكمة اسره، ولا عندك شي حاجة كنعطيك شي حاجة غيحيدها لك، ياك؟ نقول لك شنو غدير. غتبداي من الصفر، ماشي من الصفر، من تحت الصفر. غتضحكي فيك العادي والبادي والغادي والجاي وغادي يبداو يدخلوا عندك les faux comptes، واخا انت ما معروفاش. غيبقاو يصيفطوا لك النوامر، غيبقى هادشي كله تبعك، كوميساريات، محكمة، اغاد، داكشي غتشوفي الويل. وعارفه بان غادي داكشي كلشي غيتقطع. وغتبقى الا عندك شي شخصية، شي صباطات ديال المحكمات، زيدي. الا كنتي اختي غادي اسحب لك راه والو. انا نجيك من الاخر، ما هي ذهب. شوفوا انا نقول لكم واحد الحاجه، ماشي contre زعما، ماشي contre اش كيقولوا plaqué or ولا داكشي، زعما c'est pas contre، mais انا كنقول ملي كتكوني واحد المراة وجالسه في دارك مزوجه، زعما نصيحه، كاينين داكشي اللي غتمشي تشريه كله plaqué or، شري سنيسله مرة مرة، شري سنيسله خفيفه، حويلقات، وخذوا الذهب. هذيك زعما انا كنقول زعما انا علاش انا مثلا في الصباح مثلا نقولوا حنا انت ما خدام، نهضروا حنا اللي جالسات في الدار، دابا انا كنفيق ونضرب تماره ونخرج، زعما على ما نستاهلش انا ندير سنيسله في عنقي. الله تقول لي الله يحسن العوان، الله يحسن العوان، ولكن راه خصكم تعرفوا، راه الناس راه حتى خصك تكوني كتعرفي كيفاش تعيشي. راه ماشي الذهب غالي، ولكن كاينين des promotions، كاينين كيكونوا دوك السنيسلات احسن. انا في نظري اما تبقاي ديري داك الشيء من لهنايا وهذا الشيء من لهنايا وقوت داك الشيء هنا وهنا وهنا، وتجمع داك ال plaqué or اللي عندها تلقى l'équivalent ديال الذهب. واش فهمتوني؟ زعما انا في نظري ديما بحال انا من النوع اللي ما نشريش 10 الصباط، نشري صباط زوين. فهمتي؟ سنيسله، حويلقات، ما حد تقولي لي لا ما عندناش فلوس الذهب، وهذاك ال plaqué اللي كتشريو مال رخيص، والله ما رخيص، وكتلقايها شاريه من لهنا حتى لهنايا ومن لهنا حتى لهنا و10 السلسلات علاش مالكي مع من انت فيه تخربيق؟ كتشري شري اختي سنيسله صغيرة وديري معاها حويلقات، مرة سنيسله مرة حويلقات مرة خويتين. ما الذهب ما كتبقاي تبدي في الموديلات، حنا داكشي اللي كتشوفينا به هو اللي كنبقاو نديرو. زعما تستاهلي، تعلموا تعيشوا، تعلمي تعيشي. مثلا 20 جلابه، فصل جلابه زوينة وحده، ماشي عيب نلبس جلابه ونعاود نلبسها. انا كنلبس لبسه وكتشوفوني حاطه لكم في الليل، المرة الجاية نعاود نلبسها، je m'en fous من اللوحة. وذهب، الذهب قد ما شتي بعدا تخلي غير بنيتك ولا شي حاجة، المهم عندك شي حاجة. اما ديك قوت كتلقايها هنايا وهنايا ودايره هنايا ومزرزره مزرزله، شاريه تشري داكشي الذهب، تلقى لا هي لا اخر موديل ديال داك ديال السبع من هنا والنمر من هنا وداكشي من هنا وداكشي. مالك اختي؟ سنيسله وحيحده زويونه، حويلقات، خويتي simple بشويه. والذهب راه عليه القيمة وكيبان. تقول لك شي وحده داك inoxydable بحال الذهب، كتخورك، كاينش بحال الذهب. الذهب راه ذهب. دي عند ملي تبغي تبيعي قول لي راه بحال خذ اخويا، شوف واعر هذا بحال الذهب، كيبانوا من الطيارة ومن الطيارة. اش دابا ملي كتكوني كديري بحال دابا شي وحده كتجي كدير داك السناسل من هنايا والكورميطات من هنا. وكتمشي عند شي وحده كتبغي تعيق عليها باش تعيق تبان. هذيك الا كانت كدير الذهب راه ما عندكش تعيقي غير على شي وحد مسكينه ما كتعرفوش وما كديروش. اما الا كنتي كتحسبي راسك ملي كديري ديك التزرزيره من هنايا ديال ديك الشريفيه باش كنقولوا ليها دابا تضربني بشي تصيفط لي شي حاجة تعوجني، هذيك ديري ديك هنا، الا كنتي كيحسبك هذيك اللي كدير الذهب راه ما غتقول بها، راه كضحك عليك، فهمتي؟ كتبغي كدير داكشي من هنا وكتقول لك باش تفقس. اش تفقسي؟ عارفه plaqueur راه كيبان، الذهب كيبان. البنات حيدوا ديك الفكرة من راسكم، ما تقوليش هذيك اللي كتقول لك، الوحيدة اللي كتقول لك بحال بحال الذهب، هذيك اللي كتبيعوا لك. الوحيدة اللي غتقول لك راه بحال بحال الذهب وتحلف عليه، هذيك اللي غتبيعوا لك. جالوق جالوق، راه ما يمكنش. ها خدموا راسكم وبلا ما تبقاي ديري ديك قوة ديك التزرزيره، هاد راه الشوهه، ها كتشوهي راسك. ديك التزرزيره من هنا كدير لك 4 ال bracelets، 14 bracelets حتى لهنا، ودير لك 17 bracelets من لهنايا، وكدير لك داك الشيء، فهمتي؟ كدير لك داك الشيء هنا وداك الشيء هنا، وكدير لك هذاك الشيء سميتو داك الغادكو، ياك؟ داك الغادكو ما كتشريش داك الصغيور، لا، حيت هو plaqué، كتشري ديك الكبيره، كتضربها كتنقز، كتشريها كبيرة من هنا وهي كتبان لك حمراء، الدم الحمراء. اختي راه كضرينا في العينين. زعما انا à mon avis سنيسلا تكون شيك، خفيفه، حويلقات، خويتي، كل مرة داكشي اللي كتمشي تخسريه عند ديك خيتي، ديك خينا يبقى يعمر لك في يدك وفي رجلك. باش نقول لك، باش نجيك من الاخر، كيبان. شوفي راه كتبان. ولا كنتي كدير هكاك باش تعيق على شي وحده، هذيك الوحدة اللي كدير الذهب راه كتعرف كديري فراسك كضحك. خذي لك اختي سنيسله، ما تبقاوش تشري داكشي، ما تبقاوش ما شوف. راه عرفتي شنو هو le savoir-vivre؟ راه قرايه، خصك تعلمي تعيشي. ناخذ شي حاجة اللي نفسي، شي حاجة اللي نعرف انا. ما نشريش 100 صباط، 10 الصنادل ديال 50 درهم، شري وحده زوينه، صبيبات فن، جليليبه. اختي نحط انا غير جليبه وحده، نحطها مرة في شحال، بشوية عليا. كل مرة نشري ثوب الفريع، نجمع فليسات، نشري ثوب نحطو، نمشي عند خياطتي وكل مرة نعطيها شوية بشويه، وندير جلابه الهمه ونجلس شوية وندير لها صبابيط الهمه ديما. هاد شوف راك علاش كتلقاو، انا بعدا كنعرف شحال من وحده كتلقاها ما فحالهمش ولكن كتعرف تلبس. كتلقايهاش، انا بعدا اقول نسولكم، ما كتشوفوش شي بنات كتكون لابسه jean و chemise بيضاء وكتبان كتحمق؟ يلا يلا، ما لابسه والو، لابسه جين زرق وشوميز وكتبان واعره، وانت كتلقاي راسك لابسه ولابسه وكتبداي تحسي براسك حقيرة ووالو، ما دايرة والو، حتى شعرها دايرة لي غير هكا وكتبان beau gosse. La simplicité، la simplicité. اما ديك قوة داكشي كطيحوا على شي لون ولا كطيحوا على شي توب ولا كطيحوا على شي سروال او كتقتلوه. ودوك صحابات دوتشي غابانا، علاش البنات؟ علاش كتهزي داك شانيل؟ فهمتي؟ سميتو شاميل. علاش اختي شاميل؟ علاش؟ كاين سويكات زوينين عاديين simples، ما فيه حتى شي حاجة وزوين وفن عليه قيمه. علاش شاميل؟ علاش دوتشي غرابانا؟ دوتشي غربانا علاش؟ علاش فيرماتشي؟ علاش فيرماتشي؟ علاش لويس فيتون؟ علاش البنات؟ واي ها sac زوين هكا. انا شي مرات كيعجبني داك ال sac عادي simple، ما فيه حتى شي حاجه، سلسلة طق هزاه classe. باش نقول لكم واحد الحاجه، راه هذاك الشيء دابا البنات اللي كتبغي مثلا كتقول لك انا زعما دابا شافت هكا غيشوفها شي واحد، راه الرجال ما كيفهموش في هذا الشيء. راه هو عقلو كتبان ليه صنداله، صباط، سروال، تيشيرت، عقلو تيشيرتات كلهم تيشيرت، السيكان كلهم sac. ما كيعرفوش ديك دوتشي غابانا. قال علاش زعما؟ علاش؟ لا ولا صحابات البيركن، علاش اختي كتهزي بيركن؟ علاش؟ واي علاش؟ علاش زعما؟ شنو؟ بشوية صويك زوين، شوفوا صويك عادي زوين. شفتوا انا كيعجبوني، نقول لكم les sacs شوفوا انا كنشري les sacs، كنحماق على les sacs، بليه ديال les sacs. ولكن جي نسولكم، انا كنحماق على les sacs ديال بارفو، كيعجبوني. ولا ما دوك صحابات الرولكس، ناري البنات على صحابات الرولكس، ويلي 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 ويلي. هذوك انا كيهبطوا ليا النقطه. لا انا كتقول لي لا راه l'original. لا شي وحدين كيطلعوا لي في التيك توك كيديروا الارماس، كدير les sandales ارماس، كدير لهم l'unboxing. البنات شراها ليا راجلي. دابا ما كتفهمي والو. اما غوتشي، انا داك الغوتشي كيسالي معاه. غوتشي انا اصلا comme marque كتعجبنيش. عرفتي، انا غوتشي الالوان ديالها ما كيشجعوكش. دابا تخيلي معايا غوتشي وكتجيبيها مدرحه. دابا هي غوتشي بصح وما كطربنيش، وعاد الغوتشي ديال شي واحد، لا راه ما يمكنش. قصريه، لا ما نقولش سميه، غدا يجي بلوكيوني. كاينين الصيكان، Guess، Michael Kors، وشوف وكاينين فيهم زعما كاينين. انا بعدا parfois كتعجبني، ما عرفتش mais كتعجبني. Miu Miu c'est pas à la portée. Léopard، لا، النمر داك الشيء صافي. النمر كان زوين تخسرناه حنايا. Aldo، لا، انا زعما كيجيني كل واحد. شوف، انا ما نقدرش نقول لك la marque شنو تلبسي منها، حيت ماشي كل واحد ولا. والله حتى كاين. شوفوا، واحد النهار واحد الصبية مشيت عند ماما ولقيتها واحد الصاك، لقيتو عندها. هاد الصاك هذا شحال شراتو؟ قالت لي شريتو 130 درهم. كيحمق كيحمق كيحمق، فن simple، ياك simple و ال cuir وكيحمق واعر. خصك انت تعرفي تلبسي، فهمتيني؟ حتى داك Michael Kors كل شتي Michael Kors، مشيتي لل magasin ديالهم، هذاك اللي حاطين دابا، داك ال marron، داك الابيض. راه البنات، راه Michael Kors ما فيهاش غير القهوة والابيض. راه حق الله، راه ما يمكنش. ملي كطيحوا على شي حاجة راه صافي كتولي ديالتنا، حنا كنماركيوها. لا، شوفوا، انا نقول لكم زعما، انا لو انا زعما كنقول ديما لباسي، فوتوا عليكم داك الشيء. زعما داك بغيتي تشري، تهلاي في راسك، وصلتي لواحد ال niveau تقدي تشري هذاك الشيء، شريه بصحتك وراحتك، مزيان. ولكن باش تشري داك الشيء دروحات وداك Fendi، ويلي على Fendi، كتلقايها c'est pas élégant. البنات، خصكم تعرفوا راه c'est pas élégant. انا كتلبسي هكاك راه كتباني هرقاويه de loin. راه داكشي كيضر في العينين. عادي، خذي البيسات زوينين، لبسوا اللي كيواتيك، ما تلبسيش شنو الناس كي عندهم. ماشي كتشوفي ليا وحده كدير حاطه لك بصح ال Hermès بصح وضربه لك، وانت نايضه جايبه لها بحالها لا شفتو عند نور ستار. Hi نور، sorry زعما انت اللي لقيتك، فهمتيني؟ زعما فهمتي، انا بعدا ما كيعجبنيش. لبسوا على قدنا، سويكات زوينين، صيدلات زوينين، شي حاجة بحال هكا. ماشي ضروري تكون نتوما تكونوا، راه المعنى في اللابس ماشي في الملبوس. Zara، اها كاينين حتى Zara فيها les sacs زوينين، كاينين les sacs زوينين زعما. ال diamant، انا ما نقولش لك اللي عنده شي حاجة ياخذها، اللي عنده شي حاجة فلوس باش يدير شي حاجة يديرها، علاش لا؟ ما تحرميش راسك. غير انا باش نلبس داكشي مدرح ما j'aime pas، زعما كتجيني وكيبيعوا لكم غالي، راه ماشي رخيص. ال classe moyenne يشرو Michael Kors، Guess، Coach، Longchamp، ماشي بنادم يمشي niveau كبير عليه. Bien sûr صوفيا، فخبارك Longchamp غالي صوفيا، c'est pas زعما Longchamp تا هما كيغليو. كيعجبوني les modèles ديالهم، ماشي دوك ال basiques. المهم ما عرفتش علاش وقيلا كيعجبوني، ديما كنطيح فيهم غاليين. صافي، ماشي داكشي تمشي هزاك ويلي ويلي ال Birkin كيهزوك وداك كيف الالوان في الثقة في النفس. Non، pour moi les sacs اللي كيعجبوني ديال parfois كيجيوني زوين à la portée، 300 درهم، كل مرة في les promos 200 quelque 400، mais كتاخدي sac واعر بصح. ديال Miniso تا هما فيهم عندهم شي وحدين زوينين. Oui، عندك الحق، برافو. زويونين ديالهم ديال بارفو، انا كيعجبوني، كيجوني زويونين classe. واش diamant blanc ولا ماشي blanc؟ شوفي، الى على حسب انت شنو. شوف، غنقول لكم واحد الحاجه، الا كنت يعني تقدي انك تشري pour te faire plaisir، تحيدي شهوتك منه وعندك الفلوس، خوديه، انت تكوني مقتنعة به. اما الا كيحسبك غادي يجيب لك فلوس ولا، راه ما غاديش يجيب لك داكشي. Mais الا كنتي الحاجة اللي غتفرحك وغتعجبك الحال فيها، خديها، ما تحرميش راسك منها. حيت انا نقول لكم، شي مرات كنبقاو نسمعوا شي حوايج وكنشوفوهم، ولكن ملي كيوليو عندنا كيوليو يجينا داكشي banal. لكن ماشي تحرم راسك باش تمشي تشريه. En France, Michael Kors et Guess sont pas chers. اه، ils sont pas chers. وحنا في المغرب هنا ما كاينينش، ولكن زعما ولكن حنا عندنا التدرحات ما خلاو لنا ما ديري. حتى ديال الدو. كي مشيتو les vacances؟ مشيت لمراكش، جلست فيها واحد 4 jours، et après مشيت لمنلفت، جلست فيها وقيلا شي داكشي اللي بقى ما عقلتش. في ال outlet كيكونوا رخاص، نقتصدوا سونا. غير هو المشكل ديال les outlets، خصك la queue. وراه دابا نتوما في داكشي اللي كتاخذوه في ال outlet، راه في المغرب هنا كيبيعوا l'imitation بداك الثمن، بغلا منه، l'imitation غلا منه. كنتيش في اكادير؟ لا، ماما راه مسافره. كتبقى تقولوا لي علاش مشيتيش لاكادير. ماما وبابا مسافرين، كيدوروا كيحوصوا، حيت سعد خويا مسافر عنده خدمه. Du coup بابا وماما، بابا هز ماما وكيدوروا، دايرين tour ديال la famille. شحال هادي ما مشاو شافوا عائلتهم. نتوما عارفين، ماما جلسات معايا انا راه ما عرفتش 6 شهور هي وبابا، ايوا من موراها مرات، المهم بزاف الحوايج. Donc دابا ماما وداك الشيء كي خارجين، داكشي علاش ما مشيتش انا اكادير. ما كايناش بابا وماما، ما كاينينش في اكادير، مسافرين غادي لفاس، دازو بني ملال، المهم دايرين le tour، غيدوزو عند العائله، فهمتي؟ كاع هذوك الناس الكبار اللي شحال هادي ما شافوهمش وهذا، غيمشيو يشوفوهم. شريتي الحولي فاطمه؟ ميرسي. شريتي الحولي؟ علاش شريتي الحولي؟ امتى العيد الكبير زعما؟ حبيبه، وحده قالت لي بلاتي بلاتي، حبيبه راجلك تزوج يوم من بعد. وها انت اختي، من بعد دابا جاي تقولي لي يلا ها انت دابا مثلا اختي تزوج، شنو بغيتي اختي؟ نقف لك، نزغرت لك، اشنو بغيتي ندير لك؟ ها هذه غير اللي تزوجات به. انت راجلك تزوج وتزوج ومن بعد فين المشكل؟ يلا سؤال، الله يكمل عليه بالخير. ويلي، فهمت انايا. مسكين، خلاوه شي تهنى مع مرتو، او ما يقوسوا عليه عاوتاني. شي faux compte مساكن، خليه كاع تفقص، خربقتيني، كنت غادا مزيان. bloquer اللي كيخسر الهضره. مازال ما طحتش فيا، نطيح في عينيا نبلوكي. سكنتي في المغرب؟ ويلي، على مين ساكنة انا؟ ميرسي فاطمه، I love you. فين هاد فاطمه؟ عرفتو البنات، هاد الصباح هذا ناض ليا فيه الحبوب، ما عرفتش علاش. امتى غتمشي عند دعاء؟ واختي هاد السؤال قتلتوني به. راه ملي كنقول لكم غنمشي كتوقع ليا شي حاجه. مسكينه ولات كتخاف. نهار كنت معوله غنمشي عندهم مقطعين البي، مشى لينا ال passeport اللي مازال ما صوبتوش في. ميرسي انتصار. واحد السؤال وحشمت، وا خليك حشمانه. الصالون اختي، غنبدل الصالون وغنبدل هاد ال canapé هذا، غنبدل ال canapé. المهم انا داري مازال خصني نقاده اختي. ديك الليله زعما والله العظيم خصني، عرفتي دابا باش تشد لي العبار، راني عندي واحد الخدمة في واحد ال chantier، باش تشد لي العبار راه فقصاتني قبل ما يرجع كزيمه. مريم اياك، انا ما عرفتش شنو هذا الشيء وخصني راه يرجع ليا كزيمه. بحولي بحولي بحولي. Hola. Hi.